Bonjour mes chers élèves, كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. Donc dans cette vidéo, on va expliquer le cours de la lettre d'invitation. La lettre d'invitation fait partie de la correspondance. Voilà, donc la lettre d'invitation راه كتندرج ضمن البارتي الاولى ديال الدوره الاولى اللي هي لا بارتي ديال المراسله ديال لا كوريسبوندونس. في لي سيونس اللي فاتوا كنا شفنا لا لتر دو دوموند دوتوريزاسيون، شفنا لا لتر دو روميرسيمون. الحسن غنشوفوا لا لتر دانفيتاسيون، رساله ديال الاستدعاء ولا ديال الدعوه. قبل ما تبدا تفرج معايا في هذا لو كور هذا، كنتمناك دير لايك دابا وتتبع معايا باذن الله. خصك تعرف بان لا لتر دانفيتاسيون كيف ما كتشوفوا معايا في ليماج راه غادي نشوفوا دو دوكيومون. غنشوفوا الدوكيومون رقم واحد، سي اون لتر دانفيتاسيون اونتر دو زامي. دونك سي اون لتر اميكال، يعني غتكون واحد العراض ولكن ما بين جوج ديال الاشخاص كيعرفوا بعضياتهم، يعني هما دي زامي. يعني نقدروا نلقاو لا لتر دانفيتاسيون سو لا فورم دون لتر بيرسونيل، يعني تقدر تكون هي كوم اون لتر بيرسونيل. باغ اكزومبل انا الا عرضتها للصديق ديالي، عندي مثلا واحد الحفله ديال النجاح ولا شي حاجه، دونك هذا سي اون لتر دانفيتاسيون ولكن راه في لا كوريسبوندونس بيرسونيل، حيت انا كنعطيها لها صاحبي. باغ اكزومبل si par exemple j'écris au directeur du collège pour l'inviter، كتبت رساله ديال استدعاء للمدير باش نعرض عليه لواحد الحدث كاين في المدرسه، دونك هنا راني عرضت على المدير، دونك هنا راه سي اون لتر دانفيتاسيون. مي لا كوريسبوندونس هنا سي ادمينستراتيف ولا كونفونسيونيل. دونك بور لو دوكيومون 1 اللي كتشوفوا معايا تما راه سي اون لتر بيرسونيل وهي راه دانفيتاسيون صافي، والثانيه حتى هي سي اون لتر دانفيتاسيون مي سي اون لتر كونفونسيونيل. فوالا نبداو بالدوكيومون رقم واحد اللي كيكون عندي لانفيتاسيون اونتر دو بروش، جوج الناس كيعرفوا بعضياتهم سوا من لا فامي او لا هما دي زامي. كيفاش كتكون عندنا لا لتر دانفيتاسيون، كاين سون سي كاركتيرستيك اكسيتيرا. دونك اون فا ديكوفرير تو سا فوالا دابا شويه. دونك كلشي تبع معايا في الدوكيومون رقم واحد. دونك كازابلانكا لو 25 2021 صافي. دونك سي لو ليو اي لا دات. هاد الرساله تكتبات في كازابلانكا نهار 20 شهر 5 2021. سالو سي لا فورمول دابيل. دونك هنايا ما كتلاحظوا بلي لابسونس دي كوردوني دو ليميتور، لابسونس دي كوردوني دو ديستيناتير اي لابسونس دو لوبجي، يعني نيشان من لو ليو اي لا دات زدنا لا فورمول دابيل. دونك هادي راه سي اون لتر بيرسونيل، لو جونر ديالها سي اون لتر بيرسونيل. Salut, bonjour, cher ami, etc. Tu vas bien? Je l'espère. شوف كيفاش بديت هنا الرساله، حيت انا لاحظ معايا بلي دنيا هي اللي كتبت لا لتر. دنيا غتكون كتبتها لسوناني، فوالا سوناني انتيم، الصديقه المقربه ديالها. قالت لها tu vas bien، واش انت بخير؟ comment vas-tu؟ je l'espère. donc j'espère que tu vas bien، كنتمناك تكوني بخير. الا بغيت نعرض على المدير ما يمكنش نكتب انا بهذا الستيل هذا، بهذا الاسلوب هذا وبهذا لي فراز هادو. انتم غتشوفوا في الدوزيام دوكيومون غنلقاو دي ديفيرونس. samedi prochain السبت الجاي سي مون انيفرسير او بيان سو سورا مون انيفرسير. قلت لها بلي السبت الجاي دنيا، قالت للصديقه ديالها، قالت لها بلي السبت الجاي راه عيد الميلاد ديالي. سي افيك بليزير كو جو تانفيت. ها هي العباره ديال الانفيتاسيون، اللي قالك استخرج العباره ديال الانفيتاسيون. جو تانفيت بيان جو تانفيت بور. سي افيك بليزير يعني بكل فرح بكل سرور كنعرض عليك بور فيتي افيك موا، باش تحتفلي معايا مي 15 ans. دونك هنا غادي نفهموا بان الدنيا فيان دافوار 15 ans، يعني يلاه كملات 15 عام. اي بارطاجي افيك موا دي مومون مانيفيك، وتقاسمي معايا ولا تشاركي معايا واحد اللحظات رائعه. انسي كو لينورم غاتو، وهذا اهم حاجه ملي كتبغي تعرض على الصديق ديالك ولا الصديقه ديالك، راه هو ماشي حبا فيك غادي يجي باش يحتفل معاك ويبارطاجي معاك الاحاسيس، ولكن كيبارطاجي معاك لو غاتو، الحلوى والدجاج وداك الشيء اللي كيجيب الاصدقاء ديالنا. كو لينورم غاتو، لينورم سا فو دير تري غران، دونك داك لو غاتو الكبير ديال لانيفرسير كو ما مير فا بريباري اللي غتصايب الام ديالي. الوغ جو تاتون سامدي ا 19h. فوالا هنا كتفيكسي معاها لوغير الوقت معاياش، وتصور معايا انت ملي غتبغي تعرض على صاحبك وكاين الحلوى وداك الشيء، راه الا قلتي له 7 6 ونص تيكون معاك، يقول لك نجي نعاون كاع، القضيه فيها القص. الوغ جو تاتون سامدي ا 19h، كنتسناك سامدي مع 19h دو سوار. بيزو، دونك هنا نقدروا نعتبروها بلي سي اون فورمول فينال.
Dunia, c'est la signature. Il a les éléments. Donc, c'est une lettre d'invitation ou le genre d'IALA, c'est une lettre personnelle. Maintenant, le document de Rabat, le 20-5-2021. C'est le lieu et la date toujours. On a les coordonnées de l'émetteur, les coordonnées du destinataire, l'objet. Donc, c'est une lettre conventionnelle. On va faire 8 éléments. Fédération marocaine, Jamia al-Maghribiya de Taekwondo, Jamia al-Malakiya de Taekwondo, les rayons de Taekwondo. L'adresse d'Yala, rue 14, donc Znqarbash, numéro 75, Agdel, c'est le quartier qui se trouve à Rabat. Voilà, donc on doit être les coordonnées de l'émetteur. Je connais l'émetteur qui a invité le destinataire. نراه باسم الجامعه الملكيه ديال التايكواندو بغات تعرض على واحد الشخصيه مهمه نكتشفوها شكون هي دونك شوفوا معايا ادروات مسيو لو بريزيدون هادشي راه السيد الرئيس دو لونيون افريكان ديال الاتحاد الافريقي دو تايكواندو يعني رئيس الجامعه الملكيه ديال التايكواندو كيعرض على رئيس الاتحاد الافريقي ديال التايكواندو اللي نورمالمون هذا الاتحاد الافريقي ديال التايكواندو كاين في Brazzaville c'est la capitale هي العاصمة c'est la capitale de la République du Congo donc هي العاصمة ديال Congo voilà l'objet رقم 4 c'est invitation انا غنفهم باللي la fédération marocaine كتشرف انها باش تستدعي السيد الرئيس ديال الاتحاد الافريقي ديال التايكواندو Monsieur, c'est la formule d'appel. Salut, la bonjour, la lettre Lula. Donc, la relation est officielle. Non, c'est pas amical, mais c'est officiel. C'est un immense honneur, c'est un grand honneur, que nous offre la Fédération marocaine de Taekwondo en organisant la 4e édition de la Coupe d'Afrique 2021. Donc, بواحد شرف كبير كتمنحنا donc هنا كيبان هبط la signature c'est le président de FRMT. FRMT هو président رئيس ديال الفيدراسيون رويال ديال الجامعة الملكية ماروكان المغربية دو تايكواندو. دونك هنا اللي كيتكلم هو رئيس الجامعة ديال التايكواندو قال له راه كتمنحنا لا فيدراسيون ماروكان دو تايكواندو كتمنحنا الجامعة الملكية ديال التايكواندو ديال المغرب en organisant باش ننظم la 4e édition النسخة الرابعة de la Coupe d'Afrique ديال كأس إفريقيا 2021 ديال رياضة التايكواندو. En tant que président وهو نورمالمون ك رئيس ديال الفيدراسيون ماروكان ديال الجامعة المغربية باسمي رئيس ديال هاد الفيدراسيون je vous invite je كتعود على الرئيس ديالنا ديال المغرب je vous invite ما قالوش je t'invite قالوا je vous invite donc c'est la politesse voilà اللي ما كيكونش عندنا في الدوكيومون رقم 1 à participer à cette compétition de prestige وكنستدعوكم باش تشارك معنا في هذه المسابقه فوالا اللي تنظمها المغرب j'espère vivement vous retrouver à Rabat كنتمنى بشكل كبير انكم تكونوا حاضرين في الرباط pour cette grande fête بالنسبه لهذا العرس الكبير et je vous invite à consulter toutes les informations كنستدعيكم انكم تشوفوا جميع المعلومات concernant la compétition الخاصه بهذه المسابقه dans les documents joints donc هنا غنفهم بان رئيس ديال الجامعه المغربيه صيفط واحد لي دوكيومون avec cette lettre c'est bon. هنا غيكون سالا لو كور دو لا لتر غندوزو لو سيبتيام اليمون الاليمون السابع اللي هو لا فورمول دو بوليتيس لاحظوا معايا ديما كتكون طويله فيها لا بوليتيس dans l'attente du plaisir de vous rencontrer في انتظار اننا نتشرفوا نلتقيكم vous de politesse je vous prie de bien vouloir agréer monsieur l'expression de mes fraternelles amitiés voilà c'est la formule de politesse. Qui a écrit cette lettre? C'est le président de FRMT, de la Fédération Royale Marocaine de Taekwondo. وندوزو دابا les questions ديالنا ونجاوبوا عليهم بكل بساطة. Donc la première question, عطاونا un tableau عنده علاقة بلي دو دوكيومون. السطر الأول عنده علاقة بدوكيومون رقم 1 والسطر الثاني عنده علاقة باللتر الثانية. دونك غادي نستخرج لي ميثود ديال الدوكيومون رقم 1.
الدوكيومون رقم واحد دائما كيكون عندي ليميتور في السيناتور كنهبط لتحت. دونك ليميتور سي دنيا. دنيا سي ليميتريس. المؤنث ديال émetteur c'est émettrice. À qui la lettre a-t-elle destiné لما نوجه هاد الرسالة؟ دونك هنايا ما حددتش لينا، دونك غالبا غتكون صديقة ديالها حيت ما قالتلهاش شير ليلى ولا شي حاجة. دونك هنايا غادي نقولو tout simplement parce que هاد لا ليتر هادي باينة بأنها اميكال، دونك غتكون غالبا الصديقة ديالها son ami. Le lieu et la date, donc عندنا Casablanca c'est le lieu. Et pour la date, le 27/2021. C'est bon pour le document 2. غنخرجوا l'émetteur. L'émetteur, soit كنجيبو من la signature ولا كنجيبو من les coordonnées de l'émetteur. Les coordonnées de l'émetteur راه تما الفيدراسيون كلها جميع الملكيه المغربيه للتايكواندو كلها بغات تستدعي هذا رئيس الاتحاد الافريقي، ولكن اسم شكون هو الممثل ديال هذا ديال الجامعه الملكيه المغربيه؟ سي لو بريزيدون ديالها. دونك بريزيدون رئيس ديال فيدراسيون رويال ماروكان دو تايكواندو. مكتوبه عندكم في لا سيناتور. لما نكتب هذه الرساله دونك نمشيو ادروات لي كوردوني دو ديستيناتير، كتبها لو بريزيدون رئيس اتحاد افريقيا. لو بريزيدون اتحاد هو لونيون دو لونيون. بالمناسبه كتستافدوا بزاف ملي كنبداو نشرحوا كلمات، دونك كيخصكم تحتفظوا بهاد الكلمات باش تونغيشيو داك الفوكابولير اللي عندكم باش تغنيو الرصيد المعرفي ديالكم من الكلمات في الفرنسيه. Pour le lieu et la date, c'est Rabat. حيتاش الجامعة المغربية للتايكواندو كاينة في الرباط. لو 25/2021. هنا عندنا دي كيسيون خاصين بالدوكيومون رقم واحد وهنا دي كيسيون خاصين بالدوكيومون 2. Donc pour le document 1, je vais répondre à cette question. S'agit-il d'une lettre personnelle؟ واش هاد الرسالة شخصية بيرسونيل ما بين لي زامي ولا كونفونسيونيل ما بين شخصيات مهمين؟ Donc c'est une lettre personnelle parce que Dunia tout simplement écrit la lettre à son ami. Donc c'est une lettre amicale. Voilà. Donc s'agit-il غتولي عندنا il s'agit d'une lettre. ولا قال لي علاش هي بيرسونيل نقدر نهضر على لا ستركتور. لا لتر الاولى فيها 5 éléments. De pourquoi l'émettrice اللي هي دنيا a-t-il écrit au destinataire؟ علاش كتبات لو ديستيناتير اللي هو الصديقه ديالها؟ et à quelle occasion؟ علاش كتبات لها؟ اولا راه ديجا قالت لها هنايا، لاحظوا معايا في هذا السطر، c'est avec plaisir que je t'invite. قلت لها انا كنعرض عليك. دونك شنو غادي نقولوا l'émettrice fait quoi dans cette lettre؟ اش كدير في هذه الرساله؟ invite كتعرض. انفيت شكون؟ سون امي. بمناسبة شنو؟ اكيل اوكازيون؟ غتقولها بمناسبة، عقل على الوكازيون دو، هي بمناسبة الوكازيون دو شنو واقع؟ راه عندها لانيفرسير. دونك الوكازيون دو سون لانيفرسير، بمناسبة عيد الميلاد ديالها، ou bien à l'occasion de la fête de son anniversaire. بمناسبة الحفلة ديال عيد الميلاد ديالها. 3. Quel est le style؟ عقل معايا على هذا السؤال كيعطيو في لا ليتر دانفيتاسيون. شنو هو النوع ديال الاسلوب اللي كاين عندنا في الرسالة رقم واحد؟ كيفاش كتلاحظوا باللي دنيا كتهضر ليبرمون متحررة واخده الراحة ديالها مع الصديقة ديالها، حتى ديك الصديقة ديالها غتهضر معاها بدون رسميات، بدون لغة خشب، بدون تهضر معاها بواحد الطريقة عادية جدا. حتى النيفو ديال الفرنسيه خصك تعرف باللي ملي كنقول له ستيل دو لا راه جو بار دو ريجيستر دو لا لونغ. هما المستويات ديال اللغه كاين ثلاثه في الفرنسيه. كاين المستوى الاول فاميلي كيكون ما بين الاصدقاء، كيكون في لي رو، كيكون في العلاقات اللي كتكون قريبه الى غير ذلك، كنهضر عادي. كاين لو ريجيستر كورون هي الفرنسيه اللي كنستعملو حنا في الكتب ديالنا وفي المدارس ديالنا اللي كنستعملوها ستاندار. وكاين لو نيفو سوتونو يعني هما دوك الكلمات اللي كنخليوهم للناس اللي مهمين. دونك هنايا لاحظ بلي من النوع ديال العلاقه هي واحد العلاقه اللي اميكال تري بروش
Donc le style de la lettre كنقولوا بأنها c'est un style familier. دائما في la lettre personnelle كيكون عندنا أسلوب اللي عادي جدا اللي هو familier. لاحظ معايا كيفاش كتهضر معاه قالت لها comment ça va je l'espère. Donc ce sont des expressions familières. صافي. Document 2 قال لي quel est le type de la correspondance en général. واش la correspondance personnelle ou la correspondance conventionnelle. واش هي مراسلة شخصية أو لا إدارية. كنلاحظ باللي أصلا عندنا دو بيرسوناليتي امبورطونت شخصيتين مهمتين في هذه الرسالة. ثاني حاجة لا ستركتور دو لا لتر كنلاحظ باللي كتشبه لا لتر كونفونسيونيل اللي كيكون فيها 8 éléments. Donc le type de la correspondance كنربط السؤال بالجواب دائما. Le type de la correspondance est هكا كنجاوب conventionnel واللي كتب administratif حتى هي صحيحة واللي كتب officiel حتى هي صحيحة. Ce sont des synonymes. La question 2 à quel événement دائما فاش كنبغي نعرض على شي حد ضروري كيقول لك شنو هو الحدث. شنو هو الحدث اللي من خلاله انت بغيتي تعرض عليا. ما تجيش تعرض عليا غير لله في سبيل الله. ضروري تكون شي حاجة. Donc quel est cet événement. شنو هو هذا الحدث اللي من خلاله المرسل عرض على المرسل إليه. دونك شنو هو الحدث اللي رئيس الجامعة الملكية ديال التايكواندو عرض على رئيس الاتحاد الافريقي. لاحظ معايا قال لك هنا اون اورغانيزون غادي ينظموا السطر الثاني لا 4e édition de la Coupe d'Afrique. دونك هنايا ليفينمون الحدث هنايا ليفينمون دو l'invitation c'est la 4e édition النسخة الرابعة. يعني هذا الحدث هذا ما كيتنظمش بوغ لا بروميير فوا بوغ لا 4e فوا وهذه المرة كتحتضنوا المغرب دو لا كوب دافريك. يعني حيت غتكون النسخة الرابعة ديال كاس افريقيا ديال 2021. وقال له من بعد قال له جو فوز انفيت ا بارتيسيبي ا سيت كومبيتيسيون. قال له انا راه كنعرض عليك باش تحضر لهاد المسابقة اللي هي لا كوب دافريك. ملي كنقول لا كومبيتيسيون سي لا كوب دافريك هي كاس افريقيا. 3 relève l'expression utilisée pour inviter. يعني لا تقرا لي تخدم انفيتاسيون عاود كيقول لك في هذا السؤال استخدم ديال العباره اللي كتبين انه كيعرض عليه. يعني كتلقى فيها لو فيرب انفيتي جو تانفيت جو فوز انفيت اكسيتيرا جي لونور دو فوز انفيتي. غنقلب في الرساله غادي نلقى بالضبط هنا جو فوز انفيت ا بارتيسيبي ا سيت كومبيتيسيون دو بريستيج. دونك ليكسبرسيون سي جو فوز انفيت ا وغنلقاها معاوده جوج المرات. كاينه في الفقره الثانيه وكاينه في الفقره الثالثه. جو فوز انفيت ا هذه هي ليكسبرسيون. ما كناخذش الجمله كلها كناخذ غير العباره ديال الانفيتاسيون. ها هو عاود له هنايا قال له et je vous invite à consulter toutes les informations. Donc la même expression qui se répète. 4 le niveau de langue. Mli كنقول le niveau de langue ça veut dire le registre de langue ça veut dire le style de la lettre. اسلوب ديال الرساله. هنا في نظركم كيفاش غيتكلم رئيس ديال الجامعه المغربيه ديال التايكواندو مع رئيس الاتحاد الافريقي اللي فايتو شأن. دونك il doit parler avec politesse avec un registre qui est soigné soutenu. يعني غيهضر معاه بواحد اللغه راقيه بواحد الاسلوب راقي. ما غيهضرش معاه باسلوب اللي عادي جدا. دونك غيهضر معاه. دونك لو نيفو دو لونغ سي ان نيفو سوتونو بيان لو ستيل سي ان ستيل تري سوتونو. فوالا دونك كنتمنى ليكسبليكاسيون تكون في المتناول ديالكم وتكونوا فهمتوا معايا مزيان لا ليتر دانفيتاسيون. قبل ما نخليكم كنتمنىكم تبارطاجيو هذا الفيديو وديروا لايك. والناس اللي اول مره كتشوف الفيديو اشترك معنا في لاشين غتلقاو دروس ديال فرونسي مات فيزيك كنهضر على لي زيليف ديال التاسعه. كنتمنى لكم التوفيق اي اتري بيونتو.